برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا. آمين اللهم آمين. اللهم اعطنا علما نافعا وعملا صالحا وعقلا سليما ورزقا حلالا وذهنا زكيا. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وافتح علينا ابواب فضلك ورحمتك وجود خزائن علمك. سبحانك لا علم لنا سبحانك لا علم لنا سبحانك لا علم لنا. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وسلم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على